خير، صباح الورد، صباح الفل. ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. الجو صراحة جميل اوي النهاردة. خلصنا امتحانات الحمد لله. اختكم واخدة دور برد واضح من صوتي. المفروض كنت قايمة ناوية الصيام بس تعبانة الحمد لله على كل حال. يعني مكنتش عارفة اخد نفسي، فكنت محتاجة احط نقط عشان مناخيري مقفولة، واخد دواء عشان يوسع الشعب شوية. صباحكو هنا. بصوا الجو، تحسوا ان الدنيا بتهدى شوية بعد ما الامتحانات بتاع ال اللي هما المراحل النقل بتخلص، لان بحس ان عددهم اكبر من الشهادات. يعني هيفضل بقى ان شاء الله الاعدادي هيبتدي السبت، ومش عارفة الفيديو ينزل لكم امتى، والنهاردة الاربع. الاعدادي هيبتدي السبت، والثانوي ان شاء الله بعد العيد. دعواتكم بقى، ربنا يا رب ينجح كل اولادنا واولاد المسلمين. حبيت اصبح عليكم بس بالجو الحلو والشموسة الحلوة دي، وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. ما صلناش على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بصوا، بما ان الوقت ضيق والوقت خنق علينا قوي بصراحة، تلاقينا كده فترة الامتحانات تحسوا ان الواحد كان مركز اكتر مع الولاد في المراجعة الامتحانات والحاجات دي، فما ركزتش قوي في موضوع البيت. والبيت صراحة ما كانش متبهدل. يعني انا عاملة غرفة النوم دي تنظيف عميق قريب لو انتوا فاكرين. وشادة السرير ومنضفة من وراه ومنضفة الحيط بس صراحة الستاير مطربة، الستاير مش ما فيهاش بقع، ما فيش الكلام ده. الستاير بس متطربه. ومتطربه ليه؟ لان زي ما انتوا شفتوا كده، لو انا خدت بالكم من المقطع الاولاني، انا في منطقه جديده، في ناس كتير بتبني من حواليا، فده كله بيعمل تراب. كمان قدامي فاضي خلا، فجزء يعني فاضي وكله عباره عن تراب، وفي ناس بيجوا يرموا بقى ردم وحاجات من دي في المنطقه دي، فالمكان كله عباره عن تراب. حتى لما باجي انضف الغرف، والغرفه دي بالذات، يعني بشيل بس المشاية كده الاقي تحتها تراب. امد ايدي كده اكون ماسحه الكومودينو، واجي اعدي بايدي على الكومودينو الاقي فيه تراب. فالحمد لله على كل حال. شلت الستاير زي ما انتم شايفين عشان اغسلها. الحاجات دي انا هستغنى عنها في الفرش وحاجات بتاع ابني مش عاوزها وكده. واللحاف كمان خدته بقى عشان اغسله، هو لحاف ابني. بصراحه بصوا، اللحافين بتوع البنات كانوا لا حول لهم ولا قوه يعني. كانوا متبهدلين قوي، ما ينفعش ان انا كنت اغسلهم خالص. وانا كنت حالفه يمين بعظيم ما هغسل لحفه تاني، عشان السنه اللي فاتت اما غسلت اللحفه تعبت قوي، دراعي تعبني جدا. فقلت ليه ان شاء الله يعني اوديهم بقى. هي لو حسبتوا التكلفه اللي بتستعملوا فيها ميه وبتستعملوا فيها مسحوق وبتشغلوا موتور، فبتستعملوا كهرباء وغير صحتكم. فقلت لا لا لا، يعني الموضوع مش مستاهل. فوديتهم صراحه، زوجي ربنا يبارك في عمره وداهم لي المغسله اتغسلوا. انما اللحاف بتاعي واللحاف بتاع غرفة ابني الاتنين صراحة نضاف. البنات كانوا مبهدلين اللحفة بتاعتهم بقى ايه، اشي كتابة على مونوكير على مسكرة على مش عارف ايه، كانوا مبهدلين قوي. بس عندي وعند غرفة ابني بندخل على النوم فقط لا غير، انما البنات بيقعدوا في غرفتهم كتير، وممكن يكونوا بيذاكروا وتلاقيهم متلغطين بقى باللحاف والليلة يعني. فقمت واخده ستاير زي ما انتم شايفين، حاطط لها شويه برسيل جل، مسحوق جل مش برسيل، وحبة كلور ألوان، وسبتهم بقى يعيشوا حياتهم يتغسلوا. وبعدين خدت اللحاف كمان مليت الباني وحطيت برضو حبة مسحوق جل، وهحط برضو حبة كلور ألوان، وهنقعه شوية فيهم. وبعد كده بقى ايه، برجلي يعني استغنى يوم بقى عن الجيم، واعمل ايه، اشغل بقى عضلات السمانة والخلفية اللي هي اللي بتبقى خاملة على طول دي. واقعد ايه اغسلهم. طبعا ده مش نفس اليوم، ابقى بضحك عليكم قلت لكم ده نفس اليوم. ده اللي انا عملته في اليوم ده فقط لا غير، لاني بقالي فتره واخده دور تعب محترم. المهم عملت ايه، غسلت اللحاف بتاع ابني واللحاف بتاعي الاتنين شكل بعض لان هما طقم واحد. حسيت اللحاف ده مكان منشور كده على الحبل، كان طرب سيكه كده من السور، كان جه على السور، والسور كان عليه الفورمه الحديد عليها تراب، فاتبهدل كده. لان زي ما بقول لكم الجو كله تراب، على قد ان انا بمسح الفرم وبمسح الحبال قبل ما بنشر. المهم عملت ايه عشان ينشفوا بسرعه، هم قعدوا يومين على الحبل. بعد ما صفوا ميتهم خالص على حرف البانيو، شطفتهم بقى بدوني وخليتهم زي الفل.
قمت واخداهم حطاها كل واحد لوحده كده في الغسالة عصراه. الغسالة بتاعتي تاخد 11 كيلو، وهو كمان بعد ما صفى ميته ما كانش معبي مية قوي وتقيل، فلما عصرته ده ما خلاهوش غاب في ان هو ينشف، وعشان ما يسقطش ميه كمان على الجيران ولا حاجه. فغسلتهم بقى ونشفوا، وده بعد يومين. انا بقالي كام يوم ما بنزلش فيديوهات، وده طبعا عشان انشغلنا في الامتحانات، وعشان كنت بحاول اجمع لكم الشغل كله في اللي انا عملته لتنظيفات العيد ما قبل فرش العيد بقى في فيديو واحد. مش هغسل سجاد، انا غسلت الحافظات في المغسله برضو، ومشيات الغرفه دي نظيفه، غرفه النوم بندخلها على النوم فقط لا غير، فنضيفة. فاخدها انفضها بس واطلعها يوم في الشمس تتشمس، وبرش عليهم في الاخر كده رشة بخاخ مية بدوني برشه، واسيبها تتهوى شوية تبقى ريحتها زي الفل. خلاص بقى شكرا للحفة دي اعينها. وزي ما انتم شايفين كده، بصوا كنت عامله ايه، كنت جايبه اي قماشه عندي حطاها بس على الشباك سترة للغرفه على ما اجي اعلق الستاير. تمام كده. في نفس اليوم بقى اللي لميت فيه اللحفه وعبيتها في الشنط بتاعتها عشان تتحط تتعام مكانها، قلت اشيل بقى ستاير الريسبشن كمان. ما هو البلكونه والشباك بتوع الغرفه دول هم على نفس المكان، فالاتنين بيكونوا متطربين. والله كانوا نضاف، انتوا هتشوفوهم دلوقتي ما فيهمش بقعه حتى، بس التراب لوحده يعني الهوا كده لما بيهفهف ويدخل الستاره جوه البيت بحس ان فيها ريحه تراب، فده مضايقني قوي، ونفسي كمان تعبني. انا عندي مشكله في التنفس، لما باخد دور برد بتبقى الدنيا معايا بايظه خالص يعني. فقلت لا، انا مش مستحمله ان انا اشم ريحه تراب اصلا، فقلت هشيلهم اغسلهم غسله سريعه كده ببرسيل جل اغير ريحتهم، واشطفهم كده بدوني يبقوا حلوين، وارجع اعلقهم تاني. ففعلا خدتهم بقى هم كمان علشان اغسلهم. الاذان هم خلاص بقى هاخد ايه، اغسل الاول الكبيره دي لوحدها، وبعدين اغسل اللي هم البلاك اوت لوحدهم، عشان بس كل واحده تاخد حقها كده في الغسيل، لان حجمهم كبير ما شاء الله. فمليت الغساله، حطيت برضو مسحوق جل، وهحط كلور الوان، واغسل الاول اللي هي الكتان. وعلى فكرة انا بعد ما خلصت جولة الستاير وغسيل الفرش بتاع البيت، انا على فكرة في حاجات تانية غسلتها بس ما صورتهاش. يعني مثلا المفارش الفرو كلها خدتها غسلتها، هي والكوشنات الفرو. الفرش الكنبة اللي احنا بنقعد عليها بتاع الليفينج برضو غسلته كله، وكياس المخدات بتاعته كله. مفرش السفرة، مفارش الترابيزات، خدت ده كله غسلته صراحة ورا بعضه كده في اليوم ده، في نفس اليوم. بعد ما خلصت الليلة دي قمت ماسكة الغسالة نفسها عامله لها دورة تنظيف، عشان كانت اتبهدلت بقى. بس انا قلت اما اخلص الليلة دي كلها بغسلها، بعمل لها دورة داخلية يعني، بفضي فيها ازازة خل وكربوناتو، وبمسك بقى الحتت اللي بره دي بفرش صغيرة كده انضفها. دخلت كمان على تربو المطبخ ده، طلعته كله من مكانه، التربو الاستانلس ده نضفته، وكان في حاجات واقعه من تحت. كان كيس عدس بجبه فضه، يعني انقطع واتفضى كله من تحت، فنضفته اهو، بصوا شايفين المنظر. وغسلت كل البرطمانات اللي جوه دي ومسحتها، ورصيت كل حاجه من اول وجديد. وخدت بقى ايه، كل برطمانات البهارات، كل علب الخزين اللي هي فاضيه، كل الورد، كل حاجه في المطبخ كانت ايدي بتقابلني كنت باخدها اغسلها. ودول كان اخر حاجه هيتشطفوا، وهوريكم بقى انا حطاهم يتصفوا كلهم كده على جنب لما ينشفوا خالص. وبعد كده ارجع اعبي بقى البهارات واعبي الحاجه كل حاجه مكانها. انا قلت ايه، بصوا مره واحده يعني كله كده يتاخد مره واحده. وما غسلتش دول بس، كمان انا كان عندي بوكسات اللي هي بتتعلق في الحيطه، خدتها برضو غسلتها، اوريها لكم دلوقتي. والستاند كمان اللي بحط عليه المشروبات، كل حاجه. ابصوا حطاهم هنا كده في الاطباق البلاستيك دي يتصفوا. وعلب الشاي والسكر وعلبه الدقيق، اي حاجه بتقابلني بحس ان هي محتاجه غسيل باخدها اغسلها. ده طقم البهارات بتاعي غسلته بالستاند بتاعه. تمام. والعلب اللي انتوا شفتوها اللي كنت بغسلها في الحوض بشطفها اخر حاجه، دي كانت زياده. يعني كان مثلا علبتين محطوط فيهم كركديه، ليه مش عارفه، علبتين محطوط فيهم رز بسمتي، طب ليه برضو مش عارفه. جمعت كله في علبه واحده، والزيادات خدتها غسلتها اهو. دول زي ما انتم شايفين كده ايه، الباسكتات الابيض والاتنين الموف، دول بتوع الشامبو والحاجه بتاعه الحمام، غسلتهم برضو وسايباهم يتصفوا مع البوكسات اللي هي بتتعلق في الحيطه دي. وكمان الستاند بتاع المشروبات ده برضو غسلته وسايباهم يتصفوا كده مع بعض. وكده ايه حلوة قوي يعني، ايه كتر خير الدنيا. وفي حاجة مهمة جدا لازم بعملها قبل العيد، اذا كان العيد الصغير او العيد الكبير، وقت ما بيطلع اوانه
اللي هو تخزين البصل. ده بصل الخزين بتاعي بتاع السنة. بتسمعوا الناس اللي بيقعدوا يقولوا بصل الخزين، هو ده بقى بصل الخزين. انا ما بجيبش بالكيلوهات وبشتري من السوق وكده، انا بجيب اخزن بالسنه. والله خلص قبل السنه بشتري عادي بالكيلو بالاتنين زي ما بجيب، بعبيهم كده في الشبك وانضفه واعلقه بقى في طلعه السلم عشان ما احطوش في البلكونه، ما اعلقش في البلكونه، بخاف عشان بيجيبش براس وحاجات من دي. المهم بقى ايه، خلصت الليله دي زي ما انتم شايفين كده، عملت الحاجات السريعه دي وقلت اعمل غدا مش سريع خالص. وعلى فكره يعني مع احترامي لكل انواع الكشري وكل الناس اللي بيعملوها على راسي من فوق، عشان الاكل اذواق زي ما اللبس اذواق. انا ما بحبش غير الاكله دي في مليون حله، يعني مش مهم يعني، يا حبذا على قلبي ان انا اغسل حلالها عادي، على قلبي زي العسل، ولو ان انا من اللي بيكرهوا يغسلوا المواعين، بس للاكله دي لا اغسلها عادي يعني. هنا كنت ناقعه حمص بليله، وكنت ناقعه عدس بني اللي هو عدس بجبه. كنت نقعهم من بدري، وبعدين قلت بقى يلا ايه جه وقتهم، قمت واخده الحمص، حطاله شويه ملح صغننين وشويه سكر صغيرين خالص عشان يستوي بسرعه، وحطيت له كمون وسبته يتسلق. وخدت كمان العدس كنت نقعاه، شطفته وصفيته وحطيته في ميه نضيفه، وهحط له برده ملح وكمون واسيبه يتسلق. في ناس بيعملوا خطوه العدس دي مش بيسلقوه، بيعملوه مع الرز. عرفتوا طبعا انا كده هعمل ايه. ادام بحمر بصل كتير وبعمل بسلق حمص بليله وبعمل عدس بجبه، يبقى عرفنا ان انا هعمل الكشري المصري. فاكله يعني معشوقه الجماهير. ففي ناس بيعملوا العدس بجبه ده بيعملوه مع الرز بشعريه، بس احنا لا، لان مش كله عندي بيحب العدس بجبه. فلو انا عملت كده توته مش بتحبه كتير، لو عملت كده مش هتاكل من الرز. فانا بخليه مسلوق كده على جنب، اللي بيحب يزود يزود، اللي بيحب يقلل يقلل عادي. البصل مقطعاه حلقات ورش عليه ملح بس، وما فرقتوش دقيق ولا اي حاجه. وزيت كتير بقى ليه؟ عشان الزيت ده انا هاخده اعمل بيه حاجات كتير تانية. تمام. فانا هسيبه بقى لما يعيش حياته ويوصل للون الذهبي الحلو دوت، مش محروق، ده لون ذهبي. وبعدين تطلعيه بقى على مصفى يفضل مقرمش ومخروش كده لغايه اخر وحده بصل عندك اسمه وردات، بيتقال عليه وردات البصل. بس هصفي البصل كله. كنت بقى ضربت الطماطم كمان، ريتال كانت واقفه بتكمل لي على ضربها، وعلقت برضو على ميه في نفس الوقت علشان سلق المكرونه، لان الوقت كان ضيق. بس هي كانت طالبه معايا اكل كشري مصري، معرفش ليه يعني. العادي بتاعي لما اكون بعمل حاجه في البيت تنظيفات او بعمل حاجه بتاخد وقت او مجهود، بعمل اكله سريعه، بس هي كانت طالبه معايا كشري، ومش حاسه ان انا عملت مجهود قوي. يمكن المجهود كله اللي اتعمل في الغسيل بتاع البرطمانات والحاجات اللي انا مسكتها غسلتها على ايدي دي. المهم ايه، بعمل هنا ايه، خدت شويه من الزيت فيهم قطع بصل عادي بيطعم الرز وبيخليه جميل. وهحمر فيه الشعريه. الكشري المصري بيتعمل من اوله لاخره بزيت، ما ينفعش تعملي مثلا رز بسمنه، هيجلد، هتيجي تاكليه كده تلاقيه مجلد. كنت بشوف الحمص اتسلق ولا لا، هو العدس، لقيت الحمص قدامه سيكه، انما العدس خلاص كان اتسلق. فهشيل العدس بقى من على النار، اصفيه على طول، وبحب ابرده كده علشان ما ينهرش يبقى مش حلو. وبرجع ارجعه تاني في الكسرولة بتاعته اللي انا كنت سلقاه فيها بشويه ميه تانيين باردين علشان اوقف السوا بتاعه. تمام. وانا بستغل بقى الوقت، بصوا هتلاقوني بعمل كذا حاجه في وقت واحد. يعني انا كنت قللت الزيت اللي انا كنت محمره فيه البصل. الرغاوي دي على فكره اللي عاملاها المعلقه السيليكون. وبقية الزيت بقى بعمل منه ايه، هعمل منه التسبيكة. هعمل منه لا مش هيفضل عامل منه الدقة والشطة. هتشوفوا انا كنت غاسله الرز ومصفياه وسايباه جنبي عشان انزله على الشعريه، وخدت بقيه الزيت. بصوا في برضو وحدات من البصل عادي، ده تسبيكه يعني. انا بعمل اصلا تسبيكه الكشري زي المكرونه العاديه، اللي هي الزيت يسخن تنزلي فيه الطماطم وشكرا، لا بصفر تومه ولا اي حاجه، لاني اصلا بعمل دقه جنب الجانبيه، يعني بعمل دقه بتوم جنب الكشري، فعشان ما تبقاش الدنيا توم كتير وفي بصل كمان محمر، فمش هعمل كمان التسبيكه لا بصل ولا بتوم، يعني كفايه بصل محمر وكفايه التوم اللي في الدقه. فاهمين؟ بحط ايه بقى، بحط معلقه خل وبحط معلقه صغيره خالص سكر على الصلصه. كل ده بصوا ايد بتقلب هنا وايد بتبص هنا علشان انجز بس في الوقت. فبصوا الشعريه اصلا خلاص كانت تعتبر قربت تاخد اللون بتاعها، فخلاص كده حلوه قوي عليها. الرغاوي دي زي ما قلت لكم المعلقه صح، حد بيحصل معاه كده من معالق السيليكون دي، مش عارفه ليه صراحه بتعمل كده.
نزلت الرز اهوت اللي كنت غسلاه ومصفياه. هقلب بقى كله مع بعضه. وعارفين اصلا الاكله دي حلوه قوي في ايه؟ انك ممكن تعملي بواقي يعني انا في اليوم ده جمعت بواقي المكرونه اللي كانت عندي، ما كانش عندي مكرونات كتير. جمعت بواقي المكرونات اللي كانت عندي وعملت بيها. مش ما كانش عندي مكرونات كتير، كان عندي، لا عشان الاصح يعني، عشان انا بقول الجمله ساعات غلط وبرجع بعد كده اقول هو انا ايه اللي انا قلته ده. انا كان عندي يعني مثلا حد فتح كيس مكرونه مرمريه وساب نصه، وبعد كده فتحوا كيس مكرونه اسباجيتي وسابوا نصه، وبعد فاهمين انتوا؟ فجمعت انا بقى الانصاص المفتحه دي كلها، وما رضيتش افتح اكياس مقفوله، وقلت استعملها. تمام. فهي برضو تنفع معاكم في اخر الشهر لو فضل عندكم شويه رز على شويه شعريه على شويه مكرونه. جمعوا يلا واعملوا طبق كشري حلو كده تتجمعوا عليه وتاكلوا بالف هنا وشفا. الميه ما كانتش لسه غلت، فقلت ايه هظبط الملح بتاع الرز واسيبه بقى يعيش حياته. والتسبيكه هحط لها معلقه صغيره سكر زي ما قلت لكم، وعادي بحط لها ملح وفلفل اسمر بس كده، وهسيبها تتسبك. واستغلالا للوقت هنقل بقى، انا كنت حطاها العين الصغيره خالص، اول ما الرز يتشرب هنقله هو على العين الصغيره بقى على الهادي، وانقل الصلصه مكانه، بس هنقلها في حله تانية لاني حاسه ان الحله دي اتزحمت كده. واكون سلقت كمان طلعت المكرونه علشان اسلقها، ويبقى كده ما فاضلناش خلاص غير ان احنا نعمل الدقه والشطه. صح كده؟ سلقنا العدس وسلقنا الحمص، والمكرونه هتتسلق اهي هطلعها دلوقتي، والرز كمان بشعريه اتعمل، وعملنا وردات البصل، وعملت كمان الصلصه اهو. ده اللي انا بقوله بقى، من كل فيلم اغنيه كده هتلاقوا ايه، اكياس مفتوحه متاخد منها حبات صغننه. مش انا اللي بعمل العمله دي على فكره، يعني ممكن حد من العيال معترض على الاكل فيعملوا شويه مكرونه، اسهل حاجه بيعرفوا يعملوها يعني. طبعا ده بخلاف توته انا اللي بعمل لها المكرونه، لو هي معترضة على أكلة ما فتقول لي حمري لي مكرونة. أو زي ما قلت لكم نقلت الرز على العين الصغيرة وجبت الصلصة مكانه، ومية المكرونة خلاص هحدقها، أحط لها الملح وانزل المكرونة تتسلق وكده يبقى خلاص. والمكرونة بعمل لها مرحلة واحدة أخيرة قبل الأكل، إن أنا بنقلها تاني في الحلة بتاعتها بعد ما بصفيها في الحوض، علشان خاطر أقلبها بس بمعلقتين زيت تفضل مفرفرة لغاية آخر حبة. هي سلقتها وسايبات الصفا، واي مواعين بتطلع بغسلها علشان خاطر ايه، ما نقولش بقى ده حوار، ده بيبهدل الدنيا ده كده. واي فضلات اكل بتفضل عندي بواقي اكل بشيلها هنا في الكيسه انزلها للقطط وللكلاب. متفقين هم اولى يعني ما نرميهم في الزباله. نقلت الصلصه تاني مرمطها معايا انا الصلصه دي النهارده، ويلا بقى عشان نعمل الدقه ونعمل شطه الزيت. تمام. اول حاجه اعملها الدقه، الزيت اللي انا كنت واخداه من البصل يعني ما عملتش حساب ان انا اخلي معلقتين منه للدقه وللشطه، فخدت عادي معلقه كبيره زيت ونزلت عليها معلقه كبيره توم. مش بخليه يبقى بني ولا ياخد لون، انا بخليه بس يطلع الريحه النيه بتاعته. وعلى طول هطشه بالخل. تاخدوا بالكم في المرحله دي انكم توطوا النار عشان ربنا يعافينا ساعات بيطلع نار كده ايه بيتفاعلوا مع بعض. وهاخد بقى ايه بقى بيطعم الدقه دي، ميه الحمص، الميه اللي مسلوق فيها الحمص بيبقى ليها طعم حلو قوي. فانا هاخد منها ازود الدقه وازود الشطه، واحط ايه الدقه بتحتاج كزبره وبتحتاج كمون ورشه ملح بس كده. عايزه تزوديها حبه ميه غير ميه الحمص لو مش عندك عادي ميه عاديه بس. اول ما تغلي اول غلوه كده خلاص الدقه خلصت. ما بصفهاش من التوم ولا اي حاجه، بنحب طعمها كده التوم يبقى مركز فيها كده وطعمه حلو. وفي نفس زيت الطاسه او الكسرولة اللي عملت فيها الدقه من غير غسيل ولا اي حاجه هي اللي هعمل فيها الشطه. معلقه زيت وهنزل عليها حبه محترمين شطه. الشطه اللي عندي دي حراقه قوي قوي، وبحط عليها حاجه بسيطه من البابريكا بتعزز اللون بتاع الشطه وبتخليه احمر قوي، لان ساعات الشطه مش بيبقى لونها احمر قوي. حطيت عليها رشة الملح واقلب في الزيت، وبعدين اروح منزل عليها معلقتين من التسبيكة. انا ما كترتش لاني يعني ما كترتش تسبيكة عشان انا عايزاها شطة زيت، يعني بتفرق شكل شطة الزيت عن الشطة التانية. في ليها طريقتين، في ناس بتعملها على البارد، انا ساعات بعملها على البارد على فكرة لو مستعجلة. والله انا كنت مستعجله ومهلكه، بس يلا بقى ايه كان المزاج طالب اكله بمزاج، فعشان كده بعمله بمزاج. خدت معلقتين من التسبيكه، ونفس زيت القصه هاخد معلقتين من ميه الحمص. وبس خلاص كده اقدر اقول ان انا ايه احضر بقى بطني عشان خاطر اكل الكشري اللي انا كنت مستنياه. غلوه واحده وبس خلاص. تعالوا اوريكم بقى الكشري بعد ما غرفته بيبقى شكله عامل ازاي. بصوا يعني
أنا باحب الأكلة دي أوي، بس بعد ما باكلها أنا باتعب جدًا، معدتي بتتعبني أوي، بس أنا باحبها مش عارفة أعمل إيه. ما باكتّرش بصل، باحاول ما أكتّرش بصل وأنا باكل على قد ما أقدر، يعني أهو غرفت أهوّة، طبقات بقى رُز وبعدين مكرونة، عدس، البصل وتسبيكة، وفي الآخر خالص باحط الحمص وحطيت الدقة والشطة، وألف هنا وشفا يا رب على قلوبكم. اتفضلوا معانا. بس خلاص ده كان فيديو النهارده، أنا باحبكم في الله، مع السلامة يا حلوين، وكل عام وأنتم بخير.